الدنيا ما تخلي بنادم بحاله، وانا هم بنادم، هم دم وهم لحم. شلون لك شلون؟ يعني انت بنادم مثلي، يعني عندك قلب وشلاوي ويعني تتنفس. انت وانا وغيرنا مشانهم واحد، ويردون منين ما اجوا، والدنيا مضيف. ايه مثل مضيفك هذا، يوم متروس ويوم فارغ، واللي تشوفه اليوم ما ظنك تشوفه باشر. انت خرفت وبعد ما بيك خير. اظنك ما شايف روحك بالمراية من زمان. الدنيا مطيتك بس بعدها ما متحاسبه وياك، وانا اخاف عليك، اخاف عليك يجيك يوم وتحاسبك الدنيا تاخذ حقها وحق غيرها. بقول انا ساكت الفالح، انا سويت دنيتي، مو دنيا هي اللي سوتني. حط روحك على القاع وتريض يا بن فالح. انت ما سويت شيء لانك ما عندك شيء تسوي. الدم هو اللي سواك. ولك المصر طول عمري يا ساكت وانا ضام لساني ببطني. اسكت يا نويصر، لا تسمع يا نويصر، لا تحكي يا نويصر. مليت، جزعت، انترست حوصلتي، ومن تنترس الحوصله تنفجر، تنفجر يا ابن رزيه. الديرة كلها تدري انت ابن رزيه. ايه ابن رزيه اختي، وانا ساكت ومتحمل لانه هي وصتني عليه. انا خالك، انا خالك يا ساجد. ايه خالك، مش قادر تقتلني. اقتلني اقتلني، بس ما تقدر تقتل الناس كلها.